اخوان، الناس اللي عندهم وليدات الصغار، هاد الفيديو هذا موجه ليك. شوفوا معنا هاد الوليد هذا الصغير اشنو غادي يدير، اللي هو غفل الام ديالو، وشوفوا معنا كيفاش حل الباب وكيفاش خرج. ردوا البال لوليداتكم، الله يجازيكم بخير. كما كتشوفوا معنا هاد الشيء هذا راه موثقاه غير الكاميرا اللي هي ديال هاد المنزل هذا، وشوفوا كيفاش غابوا عليه غير واحد شوية، وشوفوا معنا كيفاش خرج هاد الوليد هذا، وشوفوا معنا كيفاش وصل. الله يستر، الا قدر الله يقدر يتعرض لشي حادثه سير، او لا يتعرض لاختطاف، او لا توقع ليه شي حاجة. كما كتشوفوا معنا هو راه ما عارف حتى شي حاجة وما عليه هو حتى شي حاجة. هاد الوليد هذا شوفوا معنا هو راه ما عارف والو كيفاش خرج وبقى غادي مع الطريق، وهاد الناس هادو اللي هما غفلوا عليه اللي هما الوالدين ديالو. وشوفوا معنا شحال ديال المدة اللي ما عاقوش بيه، ما عاقوا بيه بلا راه خرج ما حتى شي حاجة. يلاه الام ديالو عاقت. شوفوا معنا كيفاش خرجت كتجري ولا حتى هذوك الشكاير. شوفوا معنا كيفاش كتجري وراه، وشوفوا معنا هو فين وصل واحد المدة اللي هي قصيرة. شوفوا معنا الام فين وصلات، بلا راه الابن ديالها راه فاش هذيك البلاصة. وشوفوا معنا الطريق حداهم، الله يستر. راه هادشي الاخوان باش كيوقع الاختطاف او لا ال accident الدراري الصغار، ديما الحيطة والحذر. وبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع العائلات والاصدقاء.